بدون التانجة تيزا. تيزا الله يرحمه كان محبوب، كان تقيل علينا كلنا. كان ايه؟ كان عزيز، عزيز علينا كلنا. امال ايه؟ انا كان الود ودي اعمل له شجره جنب شجره ابويا، بس الحقيقه هو محتاج غيط لوحده. لا طبعا، محبوبي حبوبي دبدوبي لازم يدفن هنا عندنا في المعسكر، وانا هعمل له مقام كبير جدا على بوابه المعسكر. انت بقى لو عايز تساعدنا يعني ممكن تساعدنا ان احنا نلاقي جثته. هنلاقيها ازاي؟ ده حبه عيني غطسانه في الرمله المتحركه. ما تقلقوش يا جماعه، انا مسيطر. يعني عندي غطاسين قد كده وقلبين الرمله رملايه رملايه، وان شاء الله مش هرجعه الا بجثته او على الاقل حته من اشلائه كده. انا هسف. خلاص يا حبيبتي ما تعيطيش، قومي ريحي، ده انت ما نمتيش من امبارح. اريح ازاي بس يا دايا، ده مش عندنا ضيوف، عيب بقى اما يمشوا. عارف هيمشوا امتى؟ انستنا ونورتنا. ده نورك يا تيزا. تيزا برضو. حلو البتاع ده، في منه تاني؟ ما لسه بدري. طيب استأذن انا. بجد؟ لو عايزين اقعد اقعد، ده انا كده كده ماوريش حاجه، انا فاضي. لا ما نستغناش. طيب طيب مع السلامه. سلام، عايزه حاجه؟ لا كتر خيرك. شكرا يا سلطان. يا ايه؟ يا سلطان. طب ممكن اخر كلمه دي تقولها لي مشفاه؟ سلطان انستنا ونورتنا وقعدك طول عندنا، يلا روح عشان تنام. ماشي ماشي، هاخد ده معايا علشان. لا لا لو سمحت. حلو سيب ده لو سمحت. سلطان. سلطان.